فين باك صاحبي وختك صاحبتك. يعني عطاونا السودان نبدلها معاهم حتى السودان ها. كم بيها كم بيها. مال الكمية. ما بقاش والبلاد. هذه واحد. السلام عليكم الاخوان. المهم اليوم جيناكم بفيديو جديد مع ميكرو الزنقه. خرجنا للشارع العام وسولنا الناس الا جاتك الفرصة انك تغير الجنسية المغربيه، واش تقدر تغيرها؟ واش من بلاد تبدلها بها؟ خليكم معنا وشكرا. هذه واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا. ممكن نسولك هذا السؤال الاخ كريم؟ مرحبا، على الراس والعين. مثلا الا جاتك الفرصة انك تبدل الجنسية المغربيه. نبدلها، من دابا نبدلها. يعني تسمح في الجنسية المغربيه؟ نسمح فيها، ما عرفتي علاش كاين، ما عرفتش كي غنوصلها لك. بحال هكا الدعوه. هكا الدعوه. يعني الا جاتك الفرصة انك تبدل الجنسيه، واش من الجنسية تختار؟ المهم اوروبيه، فهمتي؟ نغيرها. تغير. يعني عطاونا السودان نبدلها معاهم حتى السودان ها. تحياتي لك الاخ الكريم وكنشكرك. خويا. شكرا بزاف خويا. هذه واحد. السلام عليكم. السلام عليكم. الاخ الكريم، ممكن نسولك هذا السؤال؟ سول. الا جاتك الفرصة انك تغير الجنسية المغربيه، واش تسمح في البلاد؟ نسمح في البلاد. شنو السبب اللي خلاك تسمح فيها؟ دراون جاج. ما فهمتكش خويا. دراون جاج. ديراون كم جاي. بيها كم بيها. مال الكمية. ما بقاش في البلاد. ما تغير البلاد على حساب الكميه. ما نغير بلاد. اش من بلاد تمشي لها؟ اسبانيول. تغير الجنسية الاسبانيوليه. اه. تحياتي لك الاخ وكنشكرك بزاف، تحياتي. آه. هذه واحد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله خويا. الاخ الكريم، ممكن نسولك هذا السؤال؟ مرحبا خويا. الا جاتك الفرصة انك تغير الجنسية المغربيه. خويا لا، ما نقدرش. واخا هاد البلاد هادشي ما عطاتنا والو خويا، هاد البلاد معاودتنا بحتى شي حاجه. هاد البلاد هادي ما بلاد ما والو. هادشي كتشوف خويا على عينيك، غلاء المعيشه وبنادم ما خدامش. ما كنفكرش اخويا نغير الجنسيه، واخا فين ما مشيتي غدور تشعيا تدور تشعيا وغترجع لبلادك. يعني ديما غتبقى مغربي في ديما الدم. غنبقى مغربي في الدم اخويا، ما نقدرش اخويا نغير الجنسيه. تحياتي. اخويا باش نمشي شي بلاصة نغامر، نمشي لاوروبا، ولكن الجنسية اخويا ما نبدلهاش. تحياتي لك خويا مرحبا وكنشكرك خويا، بزاف. مرحبا، شكرا مرحبا. بزاف خويا، تحياتي. هذه واحد. السلام عليكم. السلام عليكم. اخ الكريم، ممكن نسولك هذا السؤال؟ مرحبا، سول. اخ الكريم، الا جاتك الفرصة انك تبدل الجنسية المغربيه، واش تقدر تسمح فيها؟ خويا اول فرصة هذيك، ما شنقول لك خويا، كيفاش باش نوصلها لك؟ اول لقطة خويا نبدل الجنسيه، واش نبدل؟ يعني المغرب. تسمح في الجنسية المغربيه؟ آه، واش نسمح فيها خويا بمره. المغرب نعطيكم la carte nationale، الحالة المدنيه، الورقة نقطعوا ونماطي عليهم. وشنو السبب اللي خليك انك تسمح في الجنسيه؟ بلاد ما فيها لا chômage لا والو، فوسفات كذا، ولكن حقنا تا تما اخي نبقاو نحكروا. تحياتي لك الاخ الكريم، كنشكرك بزاف، تحياتي لك. هذه واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخ الكريم، ممكن نسولك واحد السؤال الا كان ممكن؟ مرحبا. الا جاتك الفرصة انك تسمح في الجنسية المغربيه، واش تقدر تسمح فيها ولا لا؟ الجنسية المغربية نقدر نسمح فيها. تقدر تسمح فيها؟ اه. شنو هما الاسباب الاخ اللي يخليك تسمح في الجنسية المغربيه؟ الاسباب اللي غنسمح في بلادي اللي روح الدم ديالي، هي الدولة المغربية ما عطاتني كيف اللي غنزيد بها لقدام، يعني كندور بلاصتي. يعني ما كاينش شي فرص خدمه، ما كاينش شي فرص؟ آه، كاين عده فرص ديال العمل. ولكن باك صاحبي. كاين باك صاحبي وختك صاحبتي. اه، هذه ما كانتش في البال. يعني شنو هو الجواب الاخير عندك؟ الجواب الاخير هو نعطي راسي بلادات الناس، كيقولوا الناس الاولين. يعني انك بلادات الناس. يعني انك تسمح في هذه البلاد هذه. آه، نسمح في هذه البلاد، ما عطاتني حتى شي فائدة والو، لا بفرصه العمل لا فرصة المعنوي لا مادي لا والو. حتى هذيك بطاقة مقاول الذاتي اللي كانوا كيذكروها في التلفازه، كيقول لك اودي راه عندك حق تهز بها كريدي باش تدير produit ديالك وهذا، رغم ذلك كنعتف عليها. يعني حتى حاجة ما كاينه. يعني غير ما كاينش اوهام. حاجه، اوهام وصافي، الحلم اوهام وصافي، خلى واحد. تحياتي لك الاخ الكريم وكنشكرك بارك الله على الراي فيك، يعني ديالك. خويا. تحياتي لك خويا. هذه واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا. اخ الكريم، ممكن نسولك واحد السؤال الا كان ممكن؟ مرحبا. الا جاتك الفرصة انك تغير الجنسية المغربيه، واش تقدر تسمح في الجنسية المغربية؟ هي في الحقيقة نسبة كبيرة قدرت تغيرها. إلا جينا نهضروا على الفلوس وعلى العيشة اللي كنعيشوا في المغرب. يعني تقدر تسمح فيها؟ أي واحد يقدر يسمح في المغرب ويمشي لأوروبا. يعني وشنو الجنسية اللي تقدر تختار؟ سمحتي في الجنسية المغربيه؟ تختار جنسية ديال أوروبا، ما غنختاروا ديال إسرائيل ونختاروا ديال جنسية أوروبية، ما غنختاروش حنا الجنسية على قبل الجنسية ديال المغرب، غنختاروا الجنسية على ود الفلوس، ماشي على ود نبيعوا الوطنية ديالنا. شنو السبب اللي خلاك انك تسمح في هذه الجنسية هذه؟ والسبب راه باين مادي. يعني هذه البلاد ما عطاتناش. هاد البلاد راك عارف، هادشي اللي جيتي تشوف الخضرة كاملة غاليه، الخدمة ما كايناش، بغيتي تبيع الخضرة كتمشي لل marché تجيب الخضرة تجيبها غاليه، تجي هنا عند المواطن كيقول لك وانت غليتي، انت محطوط فوق العافيه. بالنسبة جينا عندك بغينا نعرفوا الاثمنه ديال الخضر واش طاحت ولا باقا كما كانت في السوق. خويا ما كاين لا طاحت لا والو، داكشي كيبقى هضره في التلفازه. ها انتم اخوتي الخضار باقا. كلشي كيبقى هضره في التلفازه اخويا، الناس راه كيتفرجوا في التلفازه في الاخبار، كيخرج عندك كيقول لك ورا قالوا الخضرة غطيح، كتمشي حتى لل marché كتصيب خضرة باقا هي في نفس الثمن. شتا صاحبي بطاطا دايرة 7 دراهم جملة، وفيها التراب وفيها الخرد فيها اللوحان، كتجيبها لهنايا شحال غدير ليها؟ حيد درهم ديال الكسور شحال غدير؟ غدير والو 180. أخويا. واش والو، غتصور؟ شي حاجة ما كاين. اش بتصور؟ بغات تبيع طون في النهار، يعني- يعني 50 كيلو ب 50 درهم، اش غدير لك 50 درهم؟ يعني الجواب الاخر اللي بغيت نعرف جواب المقنع انك تسمح في الجنسية المغربية ولا ما تسمحش فيها؟ خويا اللي جينا من الناحية المادية راك تسمح فيها من دابا، هادشي اللي نقول لك. تحياتي ليك خويا الله يحفظك. وكنشكرك بزاف والله يسهل عليك. الله يعاونك.